مشروع الدعوة الإلكترونية مدى. أقول بكل ثقة والحمد لله، هذه الدولة دولة دعوة. من المملكة العربية السعودية، مملكة العطاء والوفاء، من مهبط الوحي ومنطلق الرسالة، انطلق مشروع الدعوة الإلكترونية مدى إلى أكثر من 200 دولة وجزيرة وب27 لغة، ليصل عدد المرسل مجانا من الكتب التعريفية بالإسلام إلى ما يربو على 1,000,000 كتاب. يهدف مشروع مدى إلى إيصال نور الإسلام إلى زوايا مظلمة في عالمنا المعاصر، تفتقر إلى نعمة الاستقرار الروحي والنفسي وإدراك كنه هذه الحياة. يعد المشروع منارة جذب دعوية إلكترونية عالمية، يقدم استجابة سريعة مهنية لطلبات المفكرين والباحثين عن الحقيقة والمهتدين الجدد والمراكز الإسلامية حول العالم، وفقا لمنهج وسطي معتدل، منهج أهل السنة والجماعة، وفي إطار عمل مؤسسي إبداعي. يستهدف مشروع مدى فئات عدة، فمن المفكرين الباحثين من القامات الأكاديمية التي تهتم بالدراسات الإسلامية ومقارنة الأديان، إلى عدد من المهتدين والمهتديات الجدد وهم في أول طريقهم بعد الهداية، وفئة تصدم بما يحدث هنا وهناك من عمليات إرهابية تنسب ظلما إلى الإسلام، وفئة أخرى تربط خطأ بين الإسلام والتخلف. تبدأ رحلة النور في مشروع مدى عبر نافذتنا إلى العالم وموقعنا الإلكتروني islamunveiled.org، والذي يوفر الكتب التعريفية بالإسلام مترجمة إلى 27 لغة، تجاوزت أكثر من 110 عنوان وموضوع. هنا حيث نستقبل طلبات الزائرين للموقع بواسطة الرسائل الإلكترونية عبر الإيميل، فيتم فرز وحصر الكتب المختارة لكل إرسالية، ومن ثم تجميع الكتب المطلوبة وتجهيزها وتهيئتها للإرسال. يلي ذلك مرحلة التعبئة والتغليف ولصق عنوان جهة الإرسال، ليتم بعد ذلك شحن الإرساليات بواسطة شركة خدمات بريدية إلى جهاتها المختلفة حول العالم. ولله الحمد والمنة، يصلنا عدد كبير من الردود تأكيدا لاستلام الكتب، مع بعض الثناء وكثير من المبشرات باعتناق دين الإسلام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه، لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. أفلا تود أن يهدي الله بك نفسا بشرية وينقذها من النار؟